بخير. شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير يا رب العالمين. المكان يخبل، طبعا بحيرة ورايحين ننطي اكل للسمك. طبعا تمنيتكم موجودين ويانا. انا هسه دا اصور ومارسيل راح تجي، مارسيل راح تجي تعطي اكل للسمك. وانا ايش راح اسوي؟ الفقير الحباب. بس اللي اريده من عندكم تدعموني باللايكات وبالمشاركه وبالتعليقات حتى القناه تصعد. ها مارسيل. ها. اقول لك، ليش ما نتفق ناخذ يخت منا نطلع بيه الميشيغان ومناك نطلع لكندا؟ ومن يسوق؟ انت تسوقين ساعتين وانا اسوق انا ساعتين. ما اعرف. ليش؟ والله ما اعرف اسوق يخت. والله السفرة تصير حلوة. اعرف؟ انا اعرف فيه. خاف انا بصعد وياك وانا بتروح تشمرني. لا، شمر شنو؟ صدق كذب؟ احمد. شنو؟ يا مو ياما سويت بي دقات. لا لا، والله لا شمرك ولا هاي. زين. اقول لك على فكرة، شو اسمه مالتك حلو. شنو؟ الجنطة. صدق؟ عود ليش البنات تلبسون جنط؟ وانت ما الولد ليش يشيلون محفظات؟ احنا نخلي بيها فلوس. واحنا ما نخلي فلوس مستمسكات. هاي شنو؟ والله خليني افتح الجنطة اشوفها. كلها اوراق خاله بيها يمكن. هاي ليش خاله هيك 10,000 دولار؟ مو تدري بي انا راح احطها مقدمه اشتري سياره. مقدمة تشتري بيها سيارة، اعطيني اياها. ليش اعطيك اياها؟ مو هذا تشتغل؟ بالمي. جيب عمي جيب. ذبه بالمي هو. انت 10,000 دولار. غير اشتري سياره، انا غير اشتغل. هاي شنو؟ والله. يلا تعال خلينا نطلع. انا عاجبني اخذ ذاك اليخت. وين؟ الاول واحد. هذا الاول واحد الازرق. اي روح اخذه من لازمك. شفت هذا شلون حلو منه؟ يلا ناخذ الازرق لو الاحمر. حب الاحمر. الاحمر حلو؟ إيه. يلا امشي. اقول شطيني خل اعطيك صورة بالجنطة مالتك. ليش شنو قابل انت بنيه؟ عاد شنو يعني؟ هي مال بنات، شلون تطق بيها صوره؟ خل اعطيك بيها صورة، ايش بيك؟ لا لا. والله بس اعطيك بيها صورة. لا احمد، مو ثقه. ليش؟ تروح تشمرها. والله ما اشمرها. وتدري ايش بيها؟ اعرف ايش بيها. معود روح. ايش بيك؟ احمد لا تضوجني، روح. مو كل ما تطلع لي طلعه تضوجني. والله ما ضوجك، بس اعطيك بيها صورة يعني. بس مو تشمرها. يعني ما اشمرها، بس خل اعطيك بيها صورة. اول مره اشوف ولد يعطيك صوره هاي اسم بالجنطه الكاميرا. مال البنيه. لازم الكاميرا هاش. قلبه ما مرتاح يلعب. هاش اسم الكاميرا. هاي بعد الجنطة. يابا. يلا روح نزلي لها. انزلها يبو، هسه تروح تنزل تجيبها. احمد ابو المخبل، احمد ابو الخبالات. يا ناس يا عالم الحقوني، هذا بجنطتي فيها فلوس وبيها موبايل وبيها مستمسكات. تعال روح جيبها بسرعه. تعال روح جيبها. صح. روح جيبها، شنو ما اصيح؟ صحيح. روح جيبها. ليش؟ احمد جيب جنطتي. روحي لها، روحي شوفي. انا اروح وراها. إيه. احمد جنطتي، موبايل، فلوس، مستمسكات. غرقت الجنطة. احمد. غرقت والله. يا الله. نصح من عالم. يا عالم تضحك على صخام الوجه. راح ويست من اغرق بالماي، يا دنيا خلص حالي علي بهداي، علي بهداي. ما بعد قلب احمد، بعد ما اقدر انا. بلا عليه. اما هسه تنزل تجيبها. ايه. اما تخسر لي هسه شكو بيها بالجوه. وبعد؟ شنو بعد؟ لو تروح تجيبها لو تخسر لي شكو بيها هسه. ايش قد بيها؟ انت مو شفتي ايش بيها؟ راح اعيطل من العالم عليك. صوتك تصيحين. اصيح وغصبا عليك، روح جيبها يلا. ما اجيبها. شنو ما تجيبها؟ ما اجيبها والله. انت تخسرها شلون شمرتها؟ ما ادري غرقت والله. هذا النهار كله تماسيح، انا ما انزل. اروح شنو؟ مشكلتك مو مشكلتي. انا شو علي؟ انا دا شاقه وياك، انت شنو؟ انت الشاقه وياي. غير تنزلين تجيبيها، انا اعرف اسمع. وراها. انت مو ماخذه جائزه مال السبح؟ يا اي والله. Love.